Salut à tout le monde, salut chers amis, j'espère que vous allez bien. Alors, في هذا l'épisode هذا je vais vous parler. غادي نهضر لكم على لي ماستر لي كونكور ديال لي ماستر اللي كاين في المغرب سيرتو pour la spécialité de la biologie, la filière de la biologie au Maroc, tout ce qui concerne les sciences de la vie. Alors pour les concours de master les jeunes diplômés les jeunes diplômés les ناس اللي دابا كيوجدوا لا سوتونس. اول حاجه كنبغي نقول لكم ان شاء الله دوزوا لا سوتونس بخير ومزيان. عطيو شويه الموتيفاسيون للسوجي اللي خدمتو عليه، شويه في البريزونطاسيون، وان شاء الله غادي دوز لا سوتونس بخير وعلى خير. وكما كتعرفوا من بعد انك كدوز لا سوتونس ومن بعد انك كتاخذ لو ديبلوم ديال لا ليسونس، يعني كتفكر وان هذيك الفرحه باش انك كتاخذ لا ليسونس ما كتكتملش الا ما كتزيد انك تحاول تخدم وتوجد ان شاء الله لي كونكور ديال لي ماستر. الوغ بالنسبه لي كونكور ديال الماستر صراحه حتى حنا في لاني ديالنا لاني اللي فاتت ما كناش كنلقاو دي زانفو هكا على لي كونكور دو ماستر. واشنو كاين بالنسبه لي كونكور؟ كاين اللي ما كيعرفش حتى اشنو هما لي ماستر ديال لا بيولوجي ديال لا فيليير دو سيونس دو لا في، اشنو فيهم واشنو كيدار شنو كيقريو وفين شنو هما لي زونيفرسيتي بالضبط اللي كيكون فيهم بزاف لي ماستر دو بيولوجي. الوغ في هاد ليبيزود هذا ان شاء الله غندير لكم واحد لونشينمون ديال كاع لي ماستر اللي كتخص لا فيليير ديال لا بيولوجي، ماستر باغ ماستر، وغنشرح لكم كل ماستر اشنو كيكون في هاد لي ماستر هادو، اشنو كيطلبوا، شكون اللي عنده الحق باش انه يدير لانسكريبسيون في هاد لي ماستر، بارفوا واش كاين سيليكسيون ولا ما كاينش، حاجه اخرى لي كونكور اشنو غيكون في هاد الكونكور هذا. دونك كاع هادشي ان شاء الله غادي نهضروا عليه في هاد ليبيزود كامل اللي غادي ندير لكم من بعد. المهم انكم دوزوا لا سوتونس ان شاء الله بخير، وان شاء الله من بعد كلشي كيتيسر. يعني الانسان الا خدم شويه وكان انتريسي في هذاك الشيء وبغى يكمل لي زيتود ديالو، علاش لا ان شاء الله وكلشي دوز بخير. الوغ كما قلت لكم بان لي فورماسيون لا فورماسيون بالنسبه لي ماستر ما كتلقاش سيرتو لي ماستر دو بيولوجي ما كتلقاش نهائيا اللي يعطيك دي زانفو هكا ولا اللي يقول لك فريمون هاد لو ماستر هكذا شنو. دونك هكا حاولت انني على الاقل نعطي واحد اون فوكاسيون ولا واحد لورينتاسيون لي جون دابا اللي يلاه غياخدو ديبلوم ديال لا ليسونس. دونك نقدر نبدا لكم اول يونيفرسيتي، اول يونيفرسيتي اللي فيها بزاف ديال لي ماستر، فيها بزاف لي ماستر دو بيولوجي. ما تخافوش كاين بزاف لي ماستر، يعني سهل انك تقبل في ماستر، يعني ماشي صعيبه، سهل انك تقبل. ونتمنى ان شاء الله ان الماكسيموم يعني غير شويه ديال الخدمه يعني غتكون كل شيء مزيان. دونك لو بروميير ماستر فريمون ان ماستر تري انتريسون، واحد الماستر اللي هو يعني تري فالوريزي في au niveau de domaine de la science de la vie. C'est le master international sciences de la santé ou le master sciences de la santé internationale. هذا الماستر هذا كاين في يونيفرسيتي ولا في فاكولتي ديال سيونس بنمسك، لونيفرسيتي حسن de كازا. هذا الماستر هذا الوغ نشوفوا الكوردوناتور سي لو بروفيسور رشيد. هنا il y a l'email ديالو c'est rachid@yahoo.fr. C'est pour contacter, c'est pour si vous avez d'autres infos, vous pouvez envoyer des messages, pourquoi pas. On sait les répondre, donc c'est bien. Alors pour les objectifs, vraiment cette master c'est un master double diplomation. C'est ça le plus important parce que كاين واحد لونتربرونيا ما بين واحد يونيفرسيتي ديال اكس مارساي اللي كاينه في لا فرنسا وما بين لونيفرسيتي حسن دو كازا. دونك كتعطيك واحد
كتكون بزاف لي زوبورتونيتي هنايا، يعني باش مزيان بانك تكون يعني تقرب دي بروفيسور في لا فرنسا، يعني كيكونوا دي فيزيو كونفيرونس، باش انه دي فيزيو كونفيرونس باش يكون لو كور، يعني في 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 المحاضرات يعني كيكون دي فيزيو كونفيرونس، ويكونوا دي بورس دي ستاج à l'étranger يعني au niveau de la France. يعني كاين شي حوايج يعني اللي هما بوزيتيف في هذا الماستر هذا. بوغ لو سيبل ديال هذا الماستر c'est licence, toutes les licences de la biologie, toutes les licences de sciences de la vie ou des diplômes équivalents. Alors pour les modules, du semestre, alors pour le premier semestre, vraiment il y a des modules très, très importants. Il y a le bactériologie, virologie, génétique humaine, médicale et moléculaire et médicale, immunologie, biostatistique, épidémiologie, physiopathologie humaine, nutrition humaine. Pour le deuxième semestre, il y a les pathologies rhombocytiques, pathologie vasculaire, protéomique, biochimie clinique, communication cellulaire et voie de signalisation, pharmacologie, la réponse de l'hôte, base moléculaire de biothérapie, la physiopathologie humaine 2, cancérologie fondamentale, toxicologie et l'initiation à la recherche. Ce sont des modules vraiment très importants. Et bien sûr, un stage de fin d'études. C'est ça, c'est les modules de ce master, les 2 années. Voilà, maintenant pour le concours. Alors le concours, il y a des questions, soit des questions de rédaction de sujets, c'est-à-dire dissertation. كيعطيوك ان سوجي يعني وانت خصك تريديجي داك لو سوجي كيشوفوك لا مانيير باش انك درتي لا ريداكسيون، كيفاش لا درتي هذيك لا ليزون، كيفاش جمعتي ما بين لي زيدي في هذيك لا ريداكسيون اللي خدمتي. وي بيان سور في هذيك لا ريداكسيون بارفوا تيكونوا دي كيسيون يعني خارجين من الدومين ديال لا بيولوجي، يعني تيكونوا parfois des questions comme par exemple l'influence des réseaux sociaux, le travail à domicile par exemple. Aussi, évidemment, il y a des questions de biologie. Il y a des questions de biologie, surtout les modules, surtout dans les modules qui touchent plus la santé, par exemple pharmaco, immuno, biologie moléculaire, physio, tout ce qui est physio, soit la physiologie de grande fonction, soit la physiologie humaine. دونك الناس اللي كانوا شويه بعاد على لا سونتي وكانوا باغيين يدفعوا، دونك يحاولوا انهم يسيروا يقراو شويه لا سونتي، شويه لي موديل الامينو، موديل فارماكو، موديل كيم دو موديل دو بيولوجي موليكولار، دونك باش على الاقل تكون واحد ليدي ديجا على لي كيسيون اللي يقدروا انهم يتحطوا. الوغ حنا بالنسبه لاني بريسيدونت يعني كان يعني كوفيد يعني ما خلاناش اننا نديروا واحد الكونكور اللي هو بريزونسيال، دونك درنا ان كونكور اللي هو كان اونلاين. في هذا الكونكور اونلاين كانوا دي كيسيون des questions du cours, vraiment des questions qui touchent plus les modules اللي déjà هدرت عليهم. يعني كانوا des professeurs, surtout des professeurs spécialistes des professeurs spécialistes في الdomaine de la santé bien sûr. Et donc voilà, بالنسبة للكونكور دوزنا أونلاين يعني كانوا des questions, tu réponds, des questions tu réponds, surtout la physiologie de grande fonction, les systèmes, tous les systèmes, le système digestif, le système respiratoire, cardiovasculaire, reproduction, rénale, bien sûr la physiologie humaine, c'est tout ce qui est endocrino,
aussi le système nerveux plus endocrino. دونك بزاف كيكونوا انتريسيو لهاد لي موديل هادو. دونك فوالا، يعني هادو هما لي كيسيون اللي تحطوا لينا حنا لاني بريسيدونت، يعني سيرتو لو موديل دو ايمونولوجي، باسكو il y a des professeurs immunologiques كيقريو تمايا، دونك كيكونوا بزاف لي كيسيون ديمينو. دونك شويه هكا يعني تحاولوا تقراو هكا، يعني على الاقل يكونوا دي زيدي وان شاء الله تو سا بيان. وفوالا يعني هذا الشيء اللي كاين بوغ هذا الماستر هذا. يعني الا كان تقدروا تخليو دي كيسيون باش تعرفوا دي زوتر كيسيون، يعني اللي ما فهمتوش ولا اي حاجه بوغ هاد لو ماستر هذا، تقدروا تخليو لي كيسيون ديالكم يعني في لي كومونتير. وما تنساوش تبارطاجيو لا فيديو، مع دي زيتيديون اللي هما حتى هما محتاجين هاد لي زانفورماسيون. دونك ما تنسوش تابوناو في لاشين. La vidéo arrive à sa fin. À très bientôt pour une nouvelle vidéo et pour un nouveau master.